بطني يا ماما، اخ بطني، اخ بطني، اخ بطني، اخ بطني. لك جبت لك اغراضك للمدرسة واشيائك، وشو مشط لك شعرك كمان. تعالي شو بدك على المشفى، والدكتور رح بيعطيكي ابري. انا طبت. شو؟ شو طبتي؟ طبت طبت. قومي قومي، لا لا هلا بيرجع لك وجع البطن. قومي رح اخذك على الدكتور فطومه، خليه يعطيك. ليش عملتي هيك؟ عدي عدي عدي، انت محرومة من الموبايل. يلا انا رح اروح اخبيه بمكان ما تعرفيه لبعد. فطومه يلا ماما تاخرتي على المدرسة. لك يلا بعدها نايمة، يا الله دخيلك انا. لك شو ما بدك تروحي؟ ما بصير. لك فطومه ما بصير تغيبي، لساتنا باول جمعه بالمدرسة. يلا ماما الله يرضى عليكي قومي على المدرسة. قومي يا فطومه، فطومه قومي على المدرسة خلاص. لك ما بصير. يلا فطومه، لك مو على كيفك. يلا يلا انا رح احضر لك اغراضك فطومه. فطومه انا رح احضر لك الشنتايه وثيابك المدرسة. يلا ماما انا هلا جاي. يلا فطومه بدي الاقيكي ها مصحصحه وقايمه. يلا قومي غسلي وشك وفرشي اسنانك. يلا فطومه انا رح احضر لك ماما. يا الله ما بدي اروح على المدرسة، يا الله شو بدي اسوي؟ ما بدي اروح على المدرسة. كل مرة يا الله كل شوي افتحوا كتاب افتحوا كتاب. يا والله ما بحب المدرسة، انا ما بحب اشتغل وايدي بتوجعني. يا الله شو بدي اسوي؟ يا الله يا الله شو بدي اسوي؟ ما بدي اروح على المدرسة، ما كرهت المدرسة. يا الله. اها ايش الفكرة؟ خليني اتصل في لين وهيبي، انا عندنا كتير فكرات هني. وين وين وين؟ الو لين وهيبي. يا الله لو اني حأعطل، كيف بدي اعطل؟ انا بدي اعطل. يا الله ما بدي اروح على المدرسة، لا قولي حل، ما تاخذني بالغصب بالغصب يعني تاخذني. يا الله شو بدي اساوي؟ يا الله نيالكم بدك تعطلوا. يا الله انا شو عندكم خطة؟ شو هي الخطة؟ يلا احكوا لي بسرعة قبل ما تجي الماما، انه عم تجيب لي الثياب وعم تجيب لي الهيك وهيك ما بعرف شو. شو؟ والله خطة كتير حلوة، انه الا بطني عم يوجعني وهيك اخدي برد وبطني عم يوجعني وهيك وحلقة وشي. عن جد والله خطة كتير حلوة. انا راح هلا بس ماما تفوت علي راح اقول لها هيك. تمام يلا bye bye bye. تمام bye. يلا خليني اسوي حالي بطني عم يوجعني. التليفون عشان ماما ما تعرف كيف بدي احكي. ولا يلا يلا. بطني يا ماما، اخ بطني، اخ بطني، اخ بطني، يلا وهي حضرت لها اغراض لفطومه. شو خير يا فطومه؟ لك جبت لك اغراضك للمدرسة واشيائك، وشو مشط لك شعرك كمان. تعالي شوفي. ماما عم يوجعني بطني. بسم الله عليكي. ماما اخذي برد. ياه هلا ما كان فيكي شيء فطومه. please اول ما فقت صار يوجعني بطني. عن جد؟ بسم الله عليك يا الله شو بدي اعمل؟ كثير يا فطومه عم يوجعك بطنك؟ ايه كثير. يا الله والمدرسة؟ يا الله ما بعرف، احكي للانسة اتصلي الا مرضانة هلا ما في تجي. عن جد؟ يا كثير عم يوجعك بطنك ماما؟ كثير. يا ربي دخيلك انا، ولك هلا ما كان فيكي شيء. يا الله هلا ما كان فيها شيء، كيف هيك؟ يا الله طيب شو بدي اعمل؟ والله ربكتيني. هاتي اعطيني موبايلك، اعطيني موبايلك خليني اتصل بالانسه، اعتذر الا ما رح تجي فطومه. هاتي هاتي لشوف. يا الله دخيلك انا، ولك هلا ما كان فيكي شيء. يا ربي دخيلك انا. يلا خليني اتصل بالانسه. خلص سلامتك ماما، سلامتك. يلا خلص ماما، يلا خليني اتصل بالانسه. يلا عم يرن ماما خلص. ايه ايه الو الو مرحبا، كيفك انسه؟ ان شاء الله منيحة. والله اليوم فطومه بدها تعطل، بطنها كثير عم يوجعها. ايه بدي اطلب لها اذن. ايه ايه والله ايه كثير ممغوصه وبطنها عم يوجعها. ايه اليوم رح تعطل. يلا لا ماشي ماشي، يلا الله معك، مع السلامة. يلا هي اخذت لك اذن يا فطومه. يا الله دخيلك انا، ومنين منين عم يوجعك بطنك ماما؟ عن جد يا الله دخيلك انا. تعالي شوف فيكي حرارة. يا الله ما في حرارة. كيف هيك؟ وهلا كان بطنك ما فيه شيء، كيف هيك عم يوجعك؟ يا الله دخيلك انا جهزت لها كمان اغراضها والكل بدي ابعتها كانت. يا الله دخيلك شو بدي اعمل فيه؟ اجيب لك شيء ماما تشربي شيء حتى يطيب. كثير عم يوجعك بطنك كثير. يلا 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 رح احضر لك شي شغله هيك تشربيها فطومه بركت بيهدى عليك الوجع. يلا ماما يلا يلا خلص يلا. ياي ماما عطلتني. ياي. خليني اقعد هلا ماما بتجي. اخ بطني اخ. يا سلام، شكرا يا هيلين وهربي. اجت ماما، اجت ماما. يلا يلا فطومة، جبت لك شغلة تشربيها. ماما ماما قومي قومي تجلسي. ليش؟ شو هاد؟ ينسون فطومة. شو ما بحب اليانسون. لك بيهدى شوي عليكي بطنك فطومة. لك ليش فطومة؟ خدي اشربي. ما بدي. يا الله دخيلك، انا خلص هاي حطيتها هون على الطاولة. لك ليش ما بدك ماما؟ هي ما بحبه. لك بيهدى عليكي وجع بطنك ماما. يا الله دخيلك انا، لك شو بدي اعمل بهالبنت يا ربي دخيلك. قومي اخذك على الدكتور، شو رايك؟ لا لا لا، اخذ الدكتور، هلا بيطيب، هلا بيطيب. لا ما بطنك كثير عم وجعك فطومة، خافي يصير معنا شغلات ما أنا بالحسبان. قومي. هلا بيطيب، هلا. لا لا فطومة قومي، خليني اخذك على الدكتور. قومي يا فطومة. هلا بيطيب. يا الله والله ما انا شاكه بامر فطومه، معقولة عم تكذب علي؟ هي قالت لي انها موجعة بطنها، اكيد معقولة عامله معي. اخ هلا دارت لي. ليقوم فطومه عم تكذب علي، بطنها ما عم يوجعها. ليش ما عم ترضى تروح معي على الدكتور؟ رح اجبرها تروح معي على الدكتور، والا اني رح يعطيكي ابري، رح اشوف شو رح تعمل. هون بعرفها اذا كانت كذابه ولا لا. فطومه فطومه قومي ماما قومي، رح اخذك على المشفى. يلا. لا لا، رح اخذك على المشفى والدكتور رح بيعطيكي ابري. انا طبت، انا طبت. شو؟ شو طبتي؟ طبت طبت. قومي قومي، لا لا هلا بيرجع لك وجع البطن. قومي رح اخذك على الدكتور فطومه، خليه يعطيكي ابره، خليه يعطيكي ابره فطومه. قومي فطومه، لا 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 قومي، انا رح اخذك على الدكتور ويعطيكي ابره بتطيبي فورا. والله طبت، والله والله. فطومه احكي لي الحقيقة. لا لا كنت عم تكذبي. والله ايه. شو؟ يا لك كذبتي علي؟ قالوا لي. يا خولي عليك يا فطومه، لك كذبتي علي مشان ما تروحي على المدرسة؟ يا راح الوقت. يا فطومه. صدقيني رح اعاقبك يا فطومه، صدقيني رح اعاقبك. تعالي لهون، تعالي لهون، تعالي تعالي تعالي، بدي اقتلك بهالمشط. تعالي لهون، تعالي لهون. لك كيف بتعملي هيك؟ لك فطومه، لك انت كذبتي. تعي تعي، انا لازم اعاقبك. تعالي لهون، تعالي، لك تعالي لهون، انا لازم اعاقبك. تعالي ما بصير. لك فطومه كيف هيك بتكذبي علي؟ لك كيف هيك بتعملي؟ تعي لهون، تعي قربي لهون. لك قربي لهون، لك قربي لهون، لك يا فطومه قربي لهون. رح اعاقبك، ما رح تفلتي من العقاب، لا تخافي رح اعاقبك. احذري شو رح اسوي فيكي. ها ها، وهي الموبايل، هذا الموبايل ما رح تشوفيه بعد شهر، لا بعد شهر ما رح تشوفيه. يلا يلا انت معاقبة. هذا الموبايل لا لا لا، انا رح احرمك من هذا الموبايل لحتى تبطلي تكذبي علي. عدي عدي، لا ما راح اعطيك هذا الموبايل، هذا الموبايل ما رح تشوفيه لبعد شهر، لبعد شهر ما رح تشوفيه عقابا الك. يلا، لانك مش حتحرمي تكذبي علي. ليش عم تكذبي؟ ليش عملتي هيك؟ عدي عدي عدي، انت محرومة من الموبايل. يلا انا راح اروح اخبيه بمكان ما تعرفيه، لبعد شهر ما راح تشوفيه. يلا خليكي عدي هيك. ليش عملتي هيك؟ ليش؟ ليش عم تكذبي؟ كله بس مشان ما تروحي على المدرسة؟ ليش ليش؟ ليش ما بدك تروحي على المدرسة؟ ليش؟ خلاص راح على المدرسة. لا فاطمة ما راح تفلتي من العقاب، هذا الهاتف ما راح اعطيك اياه. بعد شو؟ بعد ما راح الوقت؟ هلا بكون الطلاب كلهم فاتوا على الصف واخذوا اول درس، وانت بعدك هون عم تكذبي علي هيك يا فطومة؟ هيك؟ انا مو منبهتك ما تكذبي، مو قلت لك الكذب حرام؟ اه؟ اسفة. يلا فطومة ما راح اسامحك ماما، ما راح اسامحك. هذا الهاتف ما راح اعطيك اياه. هاتي من ايدك، هاتي من ايدك، هاتي من ايدك. انت محرومة لمدة شهر، لمدة شهر ما راح تشوفي هذا الهاتف. بعد شو؟ بكون هلا اخذوا درس، راحت حصة. هلا فطة تروح على المدرسة. بعد شو؟ بعد شو بدك تروحي على المدرسة يا فطومة؟ طالع طالع، وراحت من كل عقلها. طالع طالع، يلا روحي، الله معك، لشوف شو راح يطلع معك. يلا روحي على المدرسة، اصطفلي. يا لك هاي اول نهار بالمدرسة بتاكلي بصاصه، صار لي ساعة مستناكي عم اقول فطومه هلا بتيجي. قول علي يا فطومه، ولك اكلي كل هاي، كيف اكلتي؟ عضيتيها يعني؟ يا خدي اشوف شي، يا اخي عندي بك يا فطومه ليكون. يا الله انا كثير مشتهي على شيء هيك. معي مصاري، خليني اشوف اذا معي مصاري. معي 10، شو بدي اشتري فيها يا الله؟ فكري فكري يا فطومه، ما دام معي 10، خليني أشتري مصاصة. المصاصة هي حقها 10 أصلا. هاي اشتريت مصاصة وكثير بحبها أنا. خليني هاي وأكلها. راح أفتحها وأكلها. يمي يمي، بحبها كثير، بحب المصاصة. طيبة يمي يمي، طيبين. أحمر وأصفر، يمي يمي يمي. مليت يا خليني أعطى أحسن شي وأكله. أسناني، أسناني، آخ آخ يا أسناني، آخ ما عاد بدي آكل مصاصة. آخ يا أسناني، يا ريتهم مشتري مصاصة، يا ريت مشتري غير شي أو عصير أو شي. يا الله آخ يا أسناني، يا أسناني، خلينا عند ماما. آخ يا أسناني، طيب كيف أتصل لها؟ بس ما معي جوال، كيف بدي أجيب الجوال؟ بدي أروح عند الماما، بدي أروح على البيت. يا أسناني، يا أسناني، آخ يا أسناني، يا الله كأنها تأخرت فطومة، والله لازم تجي. يا أخ يلا بركة إن شاء الله بتجي. ها اجت. ياه لا خير يا فطومة، شو بكي؟ آخ ماما أنا أكلت مصاصة. يا لك هاي أول نهار بالمدرسة بتاكلي مصاصة؟ صار لي ساعة مستناكي عم بقول فطومة هلا بتجي. قولي علي يا فطومة، ولك أكلي كل هاي، كيف أكلتي؟ عضيتيها يعني؟ يا خدي أشوف شي. يا أخي عندي بك يا فطومة، لا يكون انكسر سنك. يا الله منك يا فطومة، ولك ليش هيك لا تعملي بأول يوم بالمدرسة؟ يا الله انكسر سنة بأول يوم بالمدرسة فطومة. تعي تعي ماما، قومي قومي. يا ربي دخيلك، شو بدي أعمل؟ والله لبكتيني، شو بدي أسوي؟ أخذك على الدكتور؟ لا بيضرب الإبرة بخاف. يا الله دخيلك، هاتي هاتي بس أشوف سنك كيف انكسر. أشوف يا ربي دخيلك، أنا أشوف. افتحي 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 تمك. يا فطومة خلص سكري سكري ماما. يا ربي دخيلك، أنا لك شو بدي أعمل بهالبنت؟ لك ليش لا تشتري مصاصة وتاكلي يا ماما؟ لك هي كثير قاسية بتكسر الأسنان. أنا مو منبهة عليكي ما تاكلي مصاصة. يا الله خلص اشلحي اشلحي، تعالي تعالي، والله لبكتيني، شو بدي أعمل ما بعرف، آخذك على الدكتور ولا شو؟ يا الله دخيلك أنا. يلا يلا فاطمة، شو رأيك آخذك على الدكتور؟ والموبايل مو خليني أتصل آخذ لك موعد. يلا يلا ليك الموبايل، خليني آخذ لك موعد فاطمة. هاتي الهاتف، ولك لازم تروحي فاطمة، ولك سنك مكسور، لازم يخلع لك إياه الدكتور. لا فاطمة هاتي هاتي لا اتصل، هيك بيوجعك كثير ما بيطيب. لك يا فاطمة ما بيطيب ماما، بتضلي عم تتوجعي. هاتي اخذك على الدكتور، اخذ لك موعد، اتصل بالدكتور. لك يا فاطمة ما بصير ماما، اعطيني الهاتف، اعطيني الهاتف يا عمري. لك فاطمة رح اتصل بالدكتور واخذ لك موعد. لك يا ماما ما بيصير، هاي بضل عم يوجعك ضرسك سنك. لا يا ماما بدنا نشوفه، خلي يشوفه الدكتور. لك انت عم تتوجعي، لازم تروحي على الدكتور يا فطومه. يا ربي دخيلك انا. بس اليوم رحتي على المدرسة، كيف بصير معك هيك باول يوم بالمدرسة؟ بعد شوي بيطيب. ما بيطيب يا فطومه، هيئته مكسور، بده خلع. ماما اعطيني الهاتف حبابي، ماما هاتي هالهاتف، لك هاتي هالهاتف، ولك هاتي هالهاتف، خليني اخذ لك موعد. لك يا فطومه ما بصير، هاتي ماما هاتي، ولك هاتي هالهاتف. لا خلص يلا خليكي مطيعة لك فطومه. لا لا ماما ما بيضربك ان شاء الله ابري، هاتي هاتي اعطيني اياه، بركة ما بيضربك ابري، هاتي. ولي علي شو قوية، خليني اخذ هالهاتف. ايه ها وين رقم الدكتور؟ لا لا فطومه، لك لا لا خلص، لك فطومه، لك لازم تروحي على الدكتور، ما بيصير خلص. لك عدي، لك فطومه عدي، خليني احكي مع الدكتور، عيب لك عيب عيب، خليني احكي مع الدكتور. وين جوالك؟ لك خليني احكي مع، لك فطومه خليني احكي مع الدكتور. لك يا فطومه، لك ماما، لك بيضل عم يوجعك، لازم نشوفك دكتور. يلا فاطمة خلص خلص، اسمعي اسمعي بدي احكي مع الدكتور. لك لا تطلعي صوت. يلا وين رقم الدكتور؟ ها لك ولك ولك بدي احكي مع الدكتور، ولك اسمعي بدي احكي مع الدكتور، ولك اسمعي بدي احكي مع الدكتور. الدكتور اسكتي عيب. يلا عم رن. ايه ايه الو الو دكتور دكتور، بنتي اليوم اول نهار بالمدرسة إلها اكلت مصاصة كتير كبيرة وانكسر سنها، انت بالعيادة؟ ايه بدنا موعد، انت هلا فاضي؟ يلا يلا جايين جايينك انا وفطومة، يلا ماشي مسافة الطريق، يلا يلا يا فطومة الدكتور فاضي، قومي قومي ماما قومي يلا خلصيني، ولك لازم يشوف سنك عم يوجعك ماما، يلا قومي قدامي. لك يا فطومة لك حاجة غلبيني ماما، يلا يلا قدامي قدامي روحي روحي لازم يشوفك الدكتور يلا. يا الله كيف عملت هيك، كيف اشتريتي مصاصة وهيك عم تاكليها وتقضيها، يلا روحي. يلا يلا فوتي فوتي فطومة فوتي يا حرام فطومة. يلا معلش ماما معلش هلا بيطيب معلش. شوفي شوفي تعي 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 شوفي. شوفي خلع خلع ليك سنك سنك ليك المخلوعة شايفين الجماعة. شوفي اخ يلا طاب طاب فطومي، شلون صار مطرحه فطومي. هاي فطومي خلع السنة أول يوم بالمدرسة، يا الله دخيلك أنا. اخ ليكي فطومي مكبرة سنك، شايفة مكبرة؟ يلا معلش ماما هلا بتطيبي، لا تبكي لا تبكي ماما معلش معلش سلامتك فطومي خلص. فطومة شو بدك تعملي بهذا الدرس؟ شو بدك تعملي بهذا السن هيك الكبير؟ ليكي كمان مكبره. فطومة. يلا يلا معلش ماما بسيطة بسيطة بسيطة. ولي شو هلكنا اليوم؟ شو بدك تعملي بهذا الدرس فطومة؟ شو بدك تسوي فيه؟ عشان يطلع لي هدية. لك كلها هي خرافات، شو يطلع لك هدية ما يطلع لك؟ روحي ارميه بالزبالة فطومة. ما بدي. روحي ماما روحي ارميه بالزبالة وروحي ارتاحي لك شوي او ادرسي. الشمس. شو؟ إذا كبيناه بتاخذ الشمس. لك كلها خرافات فطومة، روحي ارميه بالزبالة يلا. ولك ما بيصير فطومة، هاي كلها خرافات ما بيطلع شيء. اي من تحت مخدة، ليش هي مخدة؟ شنطتك المدرسة لك طلعي، ليش هي مخدة؟ لك فطومة قومي ماما قومي روحي ارمي درسك بالزبالة ماما، يلا يلا. بعده عم يوجعك؟ بعده عم يوجعك فطومة؟ هاتي لشوف لسه عم يوجعك؟ يلا سلامتك ماما سلامتك، يلا خلص خلص حصل خير. يلا مو هون مو هون فطومة، قومي ماما قومي يلا خلص، يلا لبقى تشتري مصاصة وتاكليها. شايفة كيف انكسر درسك سنك؟ خلعنا لك اياه عند الدكتور. يلا خدي خدي شنطتك روحي غيري ثيابك ماما، يلا قومي لك قومي حاجة تعذبيني. يلا فطومة فطومة ماما قومي، يلا فطومة ماما خدي خدي شنطتك، خدي شنطتك روحي غيري ثيابك ماما، وخدي سنك معاكي، يلا خدي معاكي، خدي فطومة روحي ماما خدي، يلا خدي، يلا يلا ماما غيري ثيابي وغيري شنطتك، يلا روحي روحي ماما الله معك.